السلام عليكم عيني. الامانة الطرق والجسور تشوفون عيني طريق سريع هذا يربط بالشمال التركية مطب صناعي. وين عم احنا بدربونه يم مدرسه بس يدفتهم عم. هاي وين صايرة؟ هاي وين صايرة؟ هاي بيا اسلام بيا دولة هاي صايرة؟ وينكم عمي انتم؟ الامانة تشوفوا هذا طريق سريع عمي، طريق سريع هذا يطلع قبل على كركوك. هاك شوفوا مطب صناعي حاطينه يم مدرسه بس يدفتهم. شكو هو هنا يعني شكو بس يدفتهم. انتم شنو يعني تتعمدون اذيه المواطن؟ بس يدفتهم اذيه المواطن ليش عمي؟ بدال ما تحطوا لكم فشي بيه خير للعالم، هسه العالم هي بيا حال وهاي جاي تاذوا. هاك باوع هاك شوف هاك هاي العالم قاعد تدعي عليكم تقول عساهم بحظهم وبختكم. هاك شوف هاك شوف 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 هذا المطب باعه باعوه يا جماعة الحسينية باعوه. هاك شوف يومية حادثه هنا، 4 ماتوا بهاي المطب. اجا واحد شريف وجا شالها، اجا مسؤول عمه. هسه انتم حايرين بالبوق، دعوف البوق، ما هي ارواح العالم هاي كلها تاذت. هاي العالم سيارات اندمرت، العالم يومية حادثه هنا. الله يقبل محمد، ما يصير يا عمي ما يصير. هذا دمرتوا البلد انتم، يا انتما يا عالم. شنو هاي الاذية هاي اللي تاذون الشعب العراقي هذا المسكين؟ ليش يا عمي ليش؟ وبعد بس ابو الغيرة يجي على هاي وشي. تحياتنا لكم.